السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله مرة مرة نحط لكم الفيديو في اليوتيوب ان شاء الله باذن الله. نعرفكم بزاف ديال الحاجات على دبي والاسعار ديال دبي والاسواق ديال دبي. اي واحد جا لدبي كسياحه يعرف بزاف ديال الحاجات. بالنسبة لهذا ال brand، هذا ال brand ديال الشيلات سميتو brand خديجه. هذا brand خديجة عنده بزاف ديال الديزاينات. كما كتعرفوا هذا ال brand هذا زيد شوية في الثمن على البراندات الاخرين. علاش؟ لانه شوف، ما عرفتش كل واحد وشنو. المهم حتى ال qualité ديالو زوينه. شوفوا لي ما شاء الله، عندهم الحراير، شوفوا الحرير، عندهم ثليجه مربع، شيلات ديال الثليجه، بزاف ديال الحاجات ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي الانواع ديال الحرير، الانواع ديال الثليجه، الديزاينات ما شاء الله، الانواع والاشكال. كتلقى المربع، كتلقى الشيلات، كتلقى بزاف ديال الموديلات. كنديروا الجملة لجميع دول العالم، لاوروبا والمغرب، شامل الشحن والجمارك حتى لباب الدار عندك. بالنسبة للناس ديال الجملة كنقولوا الاسعار في الخاص. ما شاء الله الاسعار، كتاخذ القطعة هكا ب 35 درهم اماراتي القطعه، ما شاء الله تبارك الرحمن. ولكن كتزيدي الارباح مع الشحن مع الجمارك، راه كتقام غالي ما شاء الله. مع الدرهم اللي كيكون مدوبل 2.65، 2.70 على حسب الدرهم طالع هابط. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي الموديلات، شوفوا لي الموديلات ما شاء الله تبارك الرحمن. عندنا انواع الاشكال في الموديلات في ال brand خديجه. شوفوا لي ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي، حنا دابا راه تقدينا ما شاء الله، تقدينا الناس ديال الجمله، تقدينا الناس اللي بغات القطعه، ما شاء الله الخير موجود. شوفوا لي القطع، كيكون جميع الديزاينات. هاد المحل هذا معروف، brand خديجة معروف، كاين بزاف ديال البراندات. كل فيديو ندير لكم البراندات، كل واحد والديزاينات ديالو. شوفوا لي الحرير ما شاء الله تبارك الرحمن، جوج الوان. شوفوا لي القطعة هذه ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي الثليجه، الثليجه فيها الانواع والاشكال ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي هاد الموديلات هادو، شوفوا لي هاد الموديلات غزالين ما شاء الله تبارك الرحمن. شي حاجة غزاله، شي حاجة top، شي حاجة زوينة ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا هذا البنات راه المسلم، شوفوا شوفوا بالكريستال، فيه اللوينات ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا فيرزاتشي البنات وفيه بزاف ديال اللوينات. شوفوا لي ما شاء الله اللوينات اللي فيه. عندنا هذا ديال الاعراس، شوفوا اللامي فيه اللوينات ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي الالوان ما شاء الله غزالين. هانتوما شوفوا لي ما شاء الله. هانتوما عندنا الباب من هاد الجهة والباب من الجهة الاخرى. شوفوا لي ما شاء الله تبارك الرحمن. هانتوما الانواع والاشكال. شوف تباني عندي في اليوتيوب. السلام عليكم، سلمي على الناس. وعليكم السلام. كي دايرة؟ صراحة عايشين واحد الاجواء بحال اللي تقولي في كازا. بلاصة الجماله. اني شوفوا لي ما شاء الله، شوفوا لي الالوان، ديزاينات ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي هنايا، ندير لكم جولة في محل brand خديجة للشيال. كل مرة ندير لكم جولة ونحط لكم الفيديوهات البنات. ما عليكم الا ال like وشاركوا في القناة، راه نبقى نحط لكم الفيديوهات يكونوا طوالين ما شاء الله وتفرجوا لي على راسكم. بالنسبة لهاد البلاصة هذه، هذا سميتو سوق الوصل في دبي، فيه جميع المحلات ما شاء الله تبارك الرحمن، منهم العبايات، براندات ما شاء الله تبارك الرحمن، بزاف ديال العبايات، الشيال، يعني ما شاء الله بحال قلنا القيساريه في المغرب. هذا سميتو سوق الوصل في سوق نايف داخل دبي، فيه جميع الموديلات. ها انتم شمس، كلشي البنات اللي بغات شي حاجة. كلشي كتكون موجودة هنايا. بالنسبة للشيلات ما شاء الله عندنا الانواع ديال الشيلات والانواع ديال العبايات، ما شاء الله الاكسسوارات، شوفوا لي تبارك الله كلشي كاين.